عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق ما شاء الله ما شاء الله. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء किस तरह करी तूने इंग्लिश में नीचे बैठ गई मगा चिक्कर पड़ो चलता नहीं حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم ستجدون آخرين يأمنوكم वहीं से आएगा मसाला गड़बड़ इसका पढ़ तो दिया बहुत सारा इसमें أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله فالق الحب والنوى بسم الله الرحمن الرحيم إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي मीम के बाद में आवाज आ रहा है इस तरह ना इन्हें बिस्मिल्लाह पढ़ी ना रुक के शुरू में अच्छा औज़ बिल्लाह पढ़नी लेना कवायद की बड़ी है लहजे बने बिल्कुल सिंपल में पढ़ना يخرج الحي من الميت ومخرج يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ومخرج الميت من الحي ومخرج الميت من الأرض ويحيي الأرض بعد
अच्छा पढ़ रहा जज़ाकल्लाह। ये पहला राउंड मुकम्मल हो चुका है।